نسمع يا شباب. لا هي شغالة كويسة أغنية. Hallo liebe Studentin, hallo lieber Student. Wir lernen heute die Zahlen von 1 bis 10. Wir zählen von 1 bis 10. Ich zähle von 1 bis 10. Ich zähle von 1 bis 10. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. 8, 9, 10. Zählen Sie jetzt bitte laut von 1 bis 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Dankeschön. طيب تمام، نشوف دي كمان حاجة كده فن. Eins, zwei, drei. Vier, fünf, sechs. Sieben, acht, neun. Zehn. Zehn, neun, acht. Sieben, sechs, fünf. Vier, drei, zwei. Eins. Eins, zwei, drei. Vier, fünf, sechs. Sieben, acht, neun. Zehn. Zehn, neun, acht. Sieben, sechs, fünf. Vier, drei, zwei. Drei. يعني في الباشا اثنين هنا. فن. فن. طيب سمعت كده يا شباب؟ ايه رايكم في الفيديو نعيد تاني؟ شغال؟ نخمال؟ اوكي. كمان مرة، كمان مرة عشان بس الناس. Ein, zwei. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn,
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. تمام كده يا شباب؟ كل الناس بتعرف تنطق الاعداد دلوقتي؟ كل الناس تعرف تنطق الاعداد؟ ها اقول نخمان 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 نخمان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. طيب يا ريت تقف على على الستة ده شوف بس الناس بتعرف تنطق كلها العدد ولا ولا اقول لك اول مره. يلا يا شباب. حاضر هقوله دلوقتي بس صوته بس على الستة ده. ايوه معناه نول زي ما مروان قال نول نول نول. ايه كل مره ما الناس بتقل ولا ايه؟ المره اللي فاتت كان 19 دلوقتي 16. يلا يا شباب الناس تصحى معانا. طيب تمام. طيب بعد كده عندنا بقى ندخل على الاعداد من بعد 0. هناخد النهارده الاعداد ل 100. هناخد الاعداد لايه؟ ل 100. طيب احنا قلنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. طيب بعد كده الاعداد سهله جدا. حاجه طالما انا حفظت الاعداد von 1 bis 12 اعرف اركب اي عدد لان الاعداد بالظبط زيها زي العربي زيها زي العربي. هقول دراي واحط بعدها التين دراي تين دراي تين برافو. وبعد كده فير تين وبعد كده فنف تين فنف تين. بس نخلي بالنا في لما اجي اعمل 16 هقول زش هشيل منها الاس زشتين. ها الناس تخلي بالها من دي زشتين زشتين فمتين زشتين فمتين زشتين فمتين زشتين فمتين زشتين. بشيل منها الاس. خلي بالكم يا شباب لازم اشيل منها الاس. طيب وزي و17 هخليها زيب تين زيب مش زيب تين زيب تين زيب تين زيب تين زيب تين. بشيل منها الان زيب تين. وبعد كده عادي خالص اختين اختين
8, 10, 9. 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10. وبعد كده يبقى انا اقولهم تاني 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 1 هقول الاول 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 16 17 17 18 19 19 20 20 20. يبقى احنا عندنا احنا عرفنا ان الاي جي لما تيجي في الاخر بتنطق شين 20. ها نخمار 20 20 20. طيب نعد مع بعض تاني من البدايه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 17 17 18 19 20 19 20. تمام كده يا شباب؟ حد يرد عليا؟ تمام؟ يا فيري جود. تمام تمام طيب ممكن خمس دقايق راحة يا شباب خمس أو سبع دقايق ها تمام يلا قدامنا سبع دقايق راحة بس سبع دقايق ألمانية مش مصرية خلاص يا مسعود أنت ومروان سبع دقايق ألمانية يعني سبع دقايق بالظبط يلا سلام